بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا كامل لاباس مرتاحين يا ربي، وأيامكم سعيدة وبنينة. اليوم عندنا هذه الوصفة السريعة السعيدة البنينة، عجة المرقاز بالبيض. واللي ما يحبش البيض ما يديرش البيض عادي، فهي باش تكون تكفي تزكى أكثر بالبيض، مع أن نقدر نرافقوها بأي حاجة احنا حابين. أول حاجة أنا حنستعملوا مقلة ولا برمة ولا أي حاجة تحبوه. أنا استعملت هذا الطاجين، حطيته على النار قليلة طبعا، بما أنه هذا الطاجين أصلا الماكلة اللي تطيب فيه ما تطيبش، النار ما تكونش عالية. سخن، حطيته يسخن شوية، وحطيت المرقاز طبعا بدون أي زيت. كي بدا يتقلى ويسيب الزيت تاعو، حطيت معاه فلفل حلو مقطع، يحب الحار يحط الحار، وحطيت توم، سنة توم، ونغطي طبعا في كل مرة باش يطراو المواد اللي قاعد الإضافات للخضار اللي قاعدين نحطو فيهم. هنا بعد ما طراو، اللي تحبها يكون فيها الزيت بزاف، ما نقولو حنا ما لقيتش الجملة، ما لقيتهاش، مرقرقة بالزيت، تجي زايدة زيت، معليش تحط الزيت. أنا هنا ما حطيتش الزيت تاع المرقاز واحد ويكفي. هنا بعد ما دبال الفلفل، قصيت المرقاز، اللي تحب تخليه كامل تخليه كامل، وزدت الطماطم، كعب مرحية. عندنا ملح وفلفل، راس الحانوت وفلفل عكري الحلو ولا الحار، والتابل وكروية. بزاف يمشي مع هاد الوصفة. هذا بالنسبة للبهارات. حطيناهم على الطماطم المرحية الكعب اللي قلنا، ونخلطوهم مليح ونخليهم يتشربوا، نغطيهم ونخليهم يتشربوا مليح. هنا نتحصلوا على هاد النتيجة. كي تطيب الطماطم الكعب مليح، نجيبوا شوية ماء وعندنا شوية هريسة وطماطم كعب. هنا اللي ما بتحبش تحط الحار ما تحطش. نحلوا شوية تاع طماطم في الماء ونصبوهم على هاد الخليط اللي درناه، باش تجينا حمرة هكا شوية. أنا تتكل حارة، هذه الوصفة بالذات تتكل حارة. أنا غطيوها ونخليوها تتشرب مليح. الرشة السحرية طبعا أكيد تاع المعدنوس، هنا تجي روعة في أول وفي وسط وفي آخر، وقت ما تحب ما تحطوه المعدنوس يعطي نتيجة ملاحة. هاي هنا تسبكت، وصلت للمستوى المطلوب. هنا نجيبو قوالب، اللي تحب تخلي الطاجين كبير عادي، واللي تحب تدير قوالب فردية كيما اللي قاعدة نحط فيهم أنا، وتكسر عليهم العظمة. هم يطيبوا، تحطهم في كوشة ولا تغطيهم حتى فوق الغاز، تغطيهم هم يطيبوا العظمة. تسمى كاين اللي يحبها طايبة وكاين اللي يحبها مروبة. نكسروا العظام على حسب العدد اللي احنا حابينه، وين ما نساوش نملحوا العظمة، خاطر لازم نملحوها. هاي تطيب تماما العظمة، ولا تخليوها نص طياب. ونحطوا رشة السحرية تاع المعدنوس، معدنوس ماشي دبشة ماشي كرافس بالك والبنات، ونتحصل على النتيجة الرائعة. هنا اللي تحب ترافق معاها بطاطا مقلية ولا روز ولا تجيب خبز ولا كسرة وتهجم عليها وشهية طيبة.